السلام عليكم. اليوم جينا نهضروا معكم على واحد الحلقة جديدة في السيري ديال السيستم ديزاين. اليوم غادي نهضروا على الكاشين. الحلقة الثانية والأولى كنا هضرنا على لود بالانسينغ وواحد الجنرال اوفر فيو على distributed systems. اليوم غادي نشوفوا شنو هو الكاشين ووقتاش كنحتاجو وعلاش كيخدم. دونك غادي نشوفوا غادي نحاول نستعمل نفس ليكزامبل اللي كنستعملو حمزه ديال الزواج بويما هكذا تفان. يلا نشوفوا عندنا هاد اليوزر ديالنا غادي نحاولوا نستعملوا هاد الانيميشن. شوفوا واش نقدروا نديروا. عندنا هاد السيستم ديالنا that looks like this. عندنا لود بالانسر وعندنا 3 ديال الويب سيرفرز ولا باز دو دوني ديالنا. وحنا هاد السيت سا مارش بدينا كنمشي كان عندنا 100 يوزر ولا 1000 ولا 10000. جينا واحد الوقت لقينا بان لا باز دو دوني ديالنا ما بقاتش كتحمل هاد العدد المتزايد ديال الريكويست اللي كيجيو. بغينا نشوفوا شنو هو الحل اللي نقدروا نديروا باش نقدروا نزيدوا من اليوزرز اللي عندنا وبلا ما نبقاو نزيدوا في الهاردوير، لان الهاردوير كيتقام غالي، وبغينا نشوفوا كيفاش نسكيليو بلا ما نبقاو نخسروا في الفلوس اونكور بلوس. فهمتي؟ دونك اجي نشوفوا شنو نقدروا نديروا. اول حاجه اللي غادي نقدروا نديروا هي واحد الحاجه كتسمى الابليكيشن كاش، وغادي نشوفوا هاد الابليكيشن كاش كيفاش كتخدم. عندنا في كل ويب سيرفر ديالنا عندنا كتكون نورمالمون واحد الميموري ولا رام ولا شنو بغيتي تسميها. واشنو غادي نديروا هي شاك فوا غادي يجي عندنا اليوزر يطلب مثلا منا البروفيل ديالو، غادي نمشيو نقلبوا اول حاجه واش عندنا هذه المعلومه في الميموري. هي بطبيعه الحال الا كان اول مره هذا السيرفر يلا بدينا يلا شعلنا السيرفر يلقى بان ما كاين حتى شي حاجه عندنا في الميموار. شنو غادي يدير؟ غادي يمشي يجيب المعلومه من لا باز دو دوني وغادي نرجعوا لا باز دو دوني تعطينا هذا البروفيل ديالو. وحنا قبل ما نرجعوا البروفيل اليوزر غادي نسيبي واحد الكوبي من البروفيل ديالو في لا ميموار. غتكون عندنا غادي نشوفوا حنا بحال هكا غنديروا لا كوبي. نيكست تايم غادي يجي هذا اليوزر يدوز على اللود بالانسر. نقولوا عاوتاني حنا اللود بالانسر غادي يحطو في غادي يعطيه نفس السيرفر اللي عطاه المره الاولى الويب سيرفر 2. وغادي نجيو نشوفوا بان اول حاجه غادي نديروا كما قلنا هي نقلبوا واش عندنا هذا البروفيل ديال سي جواد في لا ميموار ولا لا. نلقاو بان كاين عندنا وما نحتاجوش نمشيو لا باز دو دوني. كوم سا نقصنا العدد الريكويست اللي كيمشيو لا باز دو دوني. فهمتي؟ غيجي المره الثالثه وغادي عاوتاني حتى هو يطيح في السيرفر وغادي نلقاو المعلومه في لا ميموار. وكوم سا ما غاديش نحتاجو نمشيو نلقاوها في لا باز دو دوني. ولكن هنا كاين واحد المشكل. شنو دابا؟ نقولوا حنا اللود بالانسر هاد المره ما حطوش في ويب سيرفر 2، حطوه في ويب سيرفر 1. ويب سيرفر 1 غادي يمشي غادي يلقى بانه راه في لا ميموار بطبيعه الحال كل سيرفر عنده الميموار ديالو بوحدو. غادي يمشي غيلقى بان ما كاينش هذاك البروفيل ديال جواد في لا ميموار، وغادي يمشي يجيبها من لا باز دو دوني ولا باز وغادي نحطوها عاوتاني نحطو كوبي من البروفيل ديالو في لا ميموار ديال السيرفر 1 وغادي نرجعو عاوتاني لود بالانسر. في شتي في هذا ليكزومبل حنا ما حليناش المشكل ديال شحال ديال ريكويست كيمشيو لا باز دو دوني ديالنا. دونك وواحد الحاجه اخرى اللي درنا هي في كل سيرفر ولا عندنا كوبي ديال البروفيل ديال هذا اليوزر. وهذا المشكل خصنا ضروري نطرقوا ليه، لانه لا ميموار ديما كتكون الثمن ديالها غلا، لانه الرام بطبيعه الحال كتكون في الهاردوير كيكون الثمن ديال الرام كيكون غلا من الثمن ديال الديسك. يعني 1 جيجا بايت ديال الرام غتكون واحد بوكو بلو شير كو 1 جيجا بايت في الهارد درايف ولا الاس اس دي درايف. اوكي، شنو هو دابا؟ غادي نشوفوا واحد الحل اللي احسن من ابليكيشن كاش اللي حتى هو غادي يقد ينفعنا باش نقدروا نقصوا من العدد ديال ريكويست لا باز دو دوني، و ميم طون ما نبقاوش نحتاجوا ضروري ان اليوزر يبقى يطيح في نفس السيرفر وما نحتاجوش كل سيرفر نحطوا فيه كوبي من نفس المعلومه. هذا كيتسمى distributed cache. distributed cache looks like this. كيكون عندنا بلاصه ما نستعملوا لا ميموار في كل ويب سيرفر ديالنا، يكون عندنا واحد سيرفر ولا بليزيور سيرفرز اللي غادي يكونوا اللي خدمتهم هما كيتستعملوا كاش سيرفرز. هاد الديستريبيوتد كاش راه كاين بزاف ديال لي باز دو دوني اللي كيعطيو هاد الفونكسيوناليتي وكيتسموا ديستريبيوتد نو سيكوال داتابيسز.
باغ اكزومبل كاين ريديس، ايروسبايك، ميم كاشت، واغلبيه ديال الناس كيستعملوا واحد من هاد الديستريبيوتد داتابيسز، نو سيكوال داتابيسز. والفرق بيناتهم، الفرق بين هاد الداتابيس اللي كاينه هنا ولا هاد الكاش سيرفر وهاد الداتابيس هما هادو غادي الفرق غادي نشوفوه من بعد. وهذا كيتسمى نو سيكوال داتابيس، وهذا كيتسمى سيكوال داتابيس. يعني سيكوال داتابيس بحال ماي سيكوال، بوستغريس، ونو سيكوال داتابيس بحال ريديس، ايروسبايك، ميمكاشت. الفرق اللي خاصنا نعرفوا بيناتهم هو فاش البرفورمانس، كل وحده عندها البروز اند كونز ديالها، ولكن باش من حتى هذا ماشي موضوع ديال هذه الحلقه، غادي نشوفوا الموضوع من بعد. هو ان هذا الكاش، هذا النو سيكوال داتابيس كيكونوا صعب بزاف في بوت فاش كنقراو ولا فاش كنابديتيو شي انتري عندنا في هاد لي باز دو دوني، كومبارون مع لي سيكوال داتابيسز بحال ماي سيكوال وبوستغريس. دونك حنا غادي نشوفوا هاد اليوزر ديالنا، غادي نمشي للود بالانسر. اللود بالانسر غادي نحطو هاد المره في ويب سيرفر 3. ويب سيرفر 3 بلاص ما يمشي ديريكت للماي سيكوال ديالنا ولا الداتابيس ديالنا، غادي يمشي للكاش سيرفر. الا كان اول مره غادي نشوفوا هذا اليوزر والبروفيل ديالو ما عندناش حنا في الكاش، غادي بطبيعه الحال الكاش ما يلقى والو، وغادي يرجع لنا نو ريزولتس فاوند، ما لقى حتى شي حاجه عنده في الكاش. دونك غادي شنو غادي يدير الويب سيرفر؟ غادي يمشي للداتابيس وغادي يجبد هذه المعلومه، وفاش يجبد المعلومه غادي يعاود يصيفط الريكويست للكاش سيرفر باش يستوري هذه المعلومه عنده في الكاش. دونك كيجي شنو كنديروا؟ كنلقاو المره الثانيه غيجي اليوزر عندنا حنا، واخا اللود بالانسر هذه المره غادي يحطو في سيرفر اخر، المره الاولى حطو في الويب سيرفر 3، دابا ويب سيرفر 1. غادي يمشي لويب سيرفر 1، غادي يمشي للكاش سيرفر، غيلقى بان ديجا هذه المعلومه راه هذا البروفيل ديال هذا السي جواد راه ديجا كاين في الكاش وما تحتاجش تمشي للداتابيس. وكم صح حلينا هذاك المشكل اللي شفناه في الابليكيشن كاش. هي هذه القضيه ديال الكاش سيرفر ذا واي وركس. الا كانت ديستريبيوتد كاش، هاد لا باز دو دوني ديجا عندها هذا الكونسيبت ديال الكلاسترينغ، اللي هي كتعرف فاش كتحط فيها شي اوبجي كتعرف اش من الا عندك بليزيور سيرفر في هذا الكاش ديالك، كتعرف اش من سيرفر اللي محطوط فيه هاد الاوبجي اللي كتقلب عليه. هما هاد الداتابيسز بحال ريديس وايروسبايك هما عندهم هاد الفيتشر ديال كلاسترينغ. مي حنا الا قلنا حنا بغينا نديروا هادشي لراسنا ديالنا ونحطوا سيرفر ونستعملوا غير لا ميموار ديال السيرفر، نقدروا نديروا شي حاجه باش الا كان عندنا بليزيور سيرفرز نقدروا نقسموا. دابا الا كان مثلا نستعملوا اليوزر اي دي ديال جواد، ونقدروا نديروا كما درنا نفس الطريقه اللي درنا في اللود بالانسر اللي شفنا في الفيديو القديم، هو نستعملوا هذا الموديولو على عدد الارقام على حساب عدد ديال الكاش سيرفرز. الا عندنا حنا جوج مثلا نقولوا يوزر اي دي موديول جوج، غادي يعطينا يا اما صفر يا اما واحد. الا صفر معناتها راه الا كان الكاش غيكون في السيرفر 1، الا كان واحد غيكون هنا. المهم هذا باش نشرحوه. اجي نشوفوا واحد النوع اخر ديال الكاشين اللي كتستعمل بزاف في الويب سايتس، واللي كيحل واحد المشكل اللي هو المشكل ديال فاش كتحل شي ويب سايت وكتبقى تسنى بزاف باش يتلود لك الويب سايت. اغلبيه الحالات كيكون بانه راه الويب سيرفر كياخذ واحد الوقت طويل باش يرجع لك هذوك لي فيشي ستاتيك. لي فيشي ستاتيك هما اللي كنتي كتعرف اللي خدمتي في الويب ديفلوبمنت وهادشي كيكون بحال HTML CSS جافا سكريبت. يجي اليوزر ديالنا خصو يدوز على نفس الشيء على اللود بالانسر. اللود بالانسر غادي يمشي للويب سيرفر. الويب سيرفر كيكون الويب سيرفر خصو يكون فيه كوبي من هاد لي فيشي ستاتيك ديالو. هاد لي فيشي نورمالمون كيكونوا في الديسك دور، غادي يمشي للويب سيرفر غادي يقراه من الديسك، غادي يرجع لنا هاد لي فيشي. ولكن المشكل دابا الا كان هاد السيرفر ديالنا حنا مثلا في المغرب واليوزر كاين مثلا في ميريكان ولا في لازي، وغياخذ الوقت باش الكونيكسيون توصل من المغرب لهاد الداتا سنتر ولا فين كاين السيرفر، غادي كيتاخذ وقت طويل. وهذا اش كيخلي بان اليوزر كيبقى يتسنى، فهمتي؟ غيبقى يتسنى الباج تلودا، يطلع ليه داكشي في الراس ويسد داكشي ويقول بلاقص كاع. فدونك حنا بغينا شنو بغينا نديرو هنا؟ بغينا نحسنوا من اليوزر اكسبيرينس. باش يجي اليوزر كتب زواج بوين ما يتحل داكشي في الثانيه، فهمتي؟ بلا ما يبقى يتسنى اللودين، ما يشوفوا كاع داكشي يطلع ليه دغيا. دونك شنو هو الحل اللي نقدروا نديرو باش نحسنوا من اليوزر اكسبيرينس؟ هنا غادي نشوفوا واحد الحاجه اللي سميتها CDN.
والسي دي ان راه كاع الكلاود بروفايدرز اللي هما بحال الا كنا نهضروا على اي دبليو اس ولا جوجل كلاود ولا سميتو مايكروسوفت ازور، غادي نشوفوا بانهم راه كلهم عندهم هذه القضيه ديال السي دي ان. والسي دي ان هي سامبل، هي نفس القضيه ديال الكاش سيرفرز، ولكن الكاش سيرفرز كيحطوا غير لي فيشي ستاتيك في الميموار ديالهم. دونك انا هاد لي فيشي ستاتيك اللي ما كيتبدلوش عندي بزاف وغيبقاو عندي، غادي نحطهم، غادي ناخذ سيرفر في ميريكان، واحد سيرفر في اوروب، واحد سيرفر في افريك، واحد في لازي، كومسا، وغادي نحط واحد لود بالانسر قدام هاد السيرفرز. وهاد اللود بالانسرز غادي نشوفوا مثلا حنا غنشوفوا هاد ليكزومبل، عندنا يوزر من اوروبا، واحد من ميريكان، واحد من المغرب. هاد اللود بالانسر غيشوف الاي بي ديال كل يوزر، وبيست اون دي اي بي غادي يديه لاقرب داتا سنتر واقرب سيرفر اللي كاين لهذا اليوزر. كومسا اليوزر ما يتعطلش ما يبقاش يتسنى بزاف الكونيكسيون، ولا كانت خصوصا الا كانت الكونيكسيون ديالو ثقيله، وكل ما كان المسافه بعد كل ما كياخذ الوقت اكثر، لانه الانترنت راه واخا كيبان لنا داكشي راه وايرلس وداكشي، راه في الاخر راه كاينين دي كابل اللي تحت البحوره وتحت الارض اللي كيكونيكتيو بين داتا سنتر وبين داتا سنتر اخرى وكم سا ياه. دونك غادي نشوفوا هاد ليكزومبل كومون سا مارش. غادي هاد السي دي ان تا هما بحال الكاش كما شفنا قبيله. الا كان عندو هاد الفيشي اللي كتقلب عليه اللي اليوزر كطالبوا، مثلا حنا في ناخذوا index.html، هي كاع الويب سايت كيكون فيهم واحد الفيشي سميتو index.html ولا home.html، هي الصفحه الاولى. غادي نمشي للسي دي ان نشوفوا واش عندنا هاد الفيشي في الميموري. الا ما عندناش غادي نمشيو للويب سيرفر، والسي دي ان غادي يمشي للويب سيرفر وغادي يجبد ديك الويب سيرفر، غادي يعطينا داك الفيشي، وغادي غادي نحطوه في لا ميموار ديال الكاش سي دي ان سيرفر ديالنا. كومسا المره الثانيه غادي يجي هذا اليوزر اللي من المغرب، غادي يمشي لهاد الاقرب داتا سنتر ديالو اللي كاينه مثلا نقولوا حنا في لافريك، غادي نلقى بان راه نيكست تايم غادي نلقى بان راه ما غاديش يحتاج، غادي لاباج غتلودا دغيا، لانه غادي نلقى بان هذاك ستاتيك فايل كاين ديجا في سميتو في لا ميموار ديال الكاش سيرفر ديال السي دي ان. وكومسا كنسرعوا كنزيدوا من اليوزر اكسبيرينس، كنحسنوا من اليوزر اكسبيرينس، واليوزرز ما كيبقاوش يتسناو بزاف باش تلودا لاباج. دابا غادي نشوفوا واحد جوج ديال المشاكل اللي كيت انتروديوس بهذه القضيه ديال الكاشين. القضيه ديال الكاشين غنشوفوا كاين واحد جوج ديال الحوايج اللي غادي بغيت نهضر عليهم، اللي فاش كنستعملوا الكاشين كيوليو عندنا هذا المشكل. اول مشكل هو الكاش انفاليديشن. باش نشرح هذا الكاش انفاليديشن غناخذ هذا السيد جواد، راه تزوج وبغى يبدل في البروفيل ديالو بانه راه لي ماريينا، فهمتي؟ غادي قالت لي المراه سير بدل، حيد ما بقيتيش سيليباتير، بدل الستاتيو ديالك في البروفيل ولا اون كوبل ولا جو سي با. المهم غادي نجيو وغادي نلقاو بان حنا عندنا ديجا البروفيل ديال هذا السي جواد راه ديجا محطوط عندنا في الكاش سيرفر، وبغينا نديروا الميزاجور البروفيل ديالو، نبدلوا الستاتيو ديالو نحطوه ماريي ولا ماريد. what we gonna do غادي يجي الريكوست، غيمشي اللود بالانسر، غادي يطيح في واحد من السيرفرز، غادي نمشيو نصيفطوا الريكوست لا باز دو دوني باش تبدل هذه المعلومه. ولكن شنو المره الجايه غادي يجي يطلب البروفيل ولا المراه ديالو تدخل تشوف البروفيل ديالو، غادي نلقاو بان راه البروفيل ديجا عندنا محطوط في الكاش سيرفر، وغادي نرجعوا ليه المعلومه القديمه لانه باقي سيليباتير، ونصدقوا نعطيوه المشاكل. دونك كيفاش غادي نحلوا هذا المشكل ديال كيفاش نخليو لا باز دو دوني والكاش سيرفر اب تو ديت ولا اجور، فهمتي؟ دونك شنو غادي نديروا؟ غادي كاينين ثلاثه ديال التكنيكس اللي كيتستعملوا باش نحلوا هذا المشكل ديال الكاش انفاليديشن. اول حاجه هي الرايت ثرو كاش، هي فاش غادي يطلب لنا شي واحد نديروا ابديت لشي اوبجي في السيستم ديالنا، غادي نديروا الابديت بوث في الكاش سيرفر وفي لا باز دو دوني. الحل الثاني هو غادي نديروا رايت اراوند كاش، هو كما قلنا في الاول غادي نديروا الابديت غير في لا باز دو دوني. ولا الحل الثالث هو غادي نديروا الابديت غير في الكاش سيرفر. حنا غادي نشوفوا دابا الفرق بين هاد الثلاثه ديال التكنيكس، وغنشوفوا كل وحده شنو هي المميزات ديالها وشنو هما الكونز ديالها. دابا مثلا هاد الرايت ثرو كاش
مزيانه من الناحيه ديال انها ريلايبل وعندها هاي كونسيستنسي، لانه دابا ما يبقاوش عندنا جوج ديال كونفليكتينغ انفورميشن. وحده فهمتي، عندنا معلومه هنا في الكاش اللي مبدله على المعلومه في لا باز دو دوني، ولكن فاش كنديروا رايت ثرو كاش ما كيبقاش، لانه كنديروا الميزاجور في جوج البلايص. ولكن المشكل ديال هذا هو انه هذاك الرايت ريكويست غياخذ وقت اكثر، لانه دابا غادي كنديروا الابديت في جوج ديال البلايص. الحاجه الثانيه هي هذيك الرايت اراوند كاش اللي شفنا انك كتكتب غير في لا باز دو دوني. هي في الريلايبيليتي مزيانه، انها قضيه، لان اهم حاجه حنا بالنسبه لنا هي لا باز دو دوني، لانه بغينا البيرمننت ستورج كيكون في لا باز دو دوني، وهذاك الكاش كيكون غير ستورج اللي كيكون تومبورير، يعني ماشي بيرمانون. دونك كنديروا الشونجمون في البلاصه اللي مهمه هي لا باز دو دوني اللي هي السورس اوف ذا تروث. وكنجيو ولكن شنو هو المشكل؟ كنبقاو بان كيما شفنا يا اما غادي فاش يجي اليوزر المره الجايه يطلب لنا البروفيل، غادي يلقى بان المعلومات في الكاش، الا كانت عندنا المعلومه في الكاش يلقى بان راه اتس اوت اوف ديت، يعني المعلومه راه هو دار شونجمون، ولكن دابا جا نقراو بان هذاك لو شونجمون نيتي با افيكتوي. دونك غادي نشوفوا الحاجه الثالثه هي ديك رايت باك كاش. رايت باك كاش هي غادي نديروا الشونجمون غير في الكاش، هي مزيانه من ناحيه انه بجوج الرايت اند ريد ريكويست، لانه فاش كنديروا الشونجمون في الكاش كيكون سرع باش كنديروا الشونجمون في لا باز دو دوني. دونك بجوج الرايت والريد ريكويست يكونوا سرع، ولكن المشكل هو مشكل كبير، لانه غيكون عندنا لو ريلايبيليتي اند لو كونسيستنسي. انه شنو هو الريلايبيليتي؟ انه هذاك الكاش الا مشى تكراشا ولا طاح ولا سميتو، هذيك الستورز راه قلنا طومبورير، دونك الا مشى سميتو ما الى هذاك الميزاجور ما خداهاش شي سيستيم وحيدها من الكاش وابلايها في هذاك لو شونجمون، ما حطيناهش في لا باز دو دوني، هذيك المعلومه هذاك لو شونجمون راه اتس لوست، وما نقدروش وي كان ريكفر ات، فهمتي؟ ما نقدروش نرجعوا هذيك الشونجمون اللي دار داك اليوزر. وهذا كيعطي حنا واحد المشكل كبير، لانه ما كيبقاش عندنا السيستم ديالنا ريلايبل، وكيكون عندي نفس المشكل، كيكون واحد الديلي بين هذاك الوقت فاش في الوقت فاش هذاك السيستم ديالنا غادي يقرا هذاك لو شونجمون من الكاش وغادي يحط هذاك لو شونجمون في لا باز دو دوني، كاين يقد يوقع شي مشكل ولا شي حاجه. دونك هادو هما ثلاثه ديال الحوايج اللي نقدروا نديروهم باش نحلوا هذا المشكل ديال كيفاش نخليو المعلومات في الكاش وفي لا باز دو دوني ان سينك. الحاجه البروبليم الثاني اللي كيدير الكاش هو الكاش خصنا نعرفوا بان الكاش لا بليبار دو طون كيستعمل لا ميموار، وفاش كنستعملوا لا ميموار كما قلنا في الاول كتكون الثمن ديالها غالي، يعني غادي في اي سيرفر غادي ما تقدرش تحط نفس العدد ديال الميموار كتحط مثلا في الديسك ديالك، لان تقدر تشري ديسك ديال اللي فيه 1 تيرا بايت ب سي با $200، ولكن راه باش تشري غير الرام ديال 100 جيجا ولا سميتو راه كتقام عليك ب $200 ولا $300، يعني هذاك الكوست ديال الميموار ديما كيكون عالي على الكوست ديال الديسك. وهذا المشكل شنو خصنا الا بقينا غير كنحطوا في لي زوبجي ديالنا كنبقاو نحطوا في الكاش، يجي واحد الوقت غنلقاو بان راه ما بقاش عندنا وي ران اوت اوف ميموري، معناتها ما بقاش عندنا لي سباس في الميموار ديالنا، والسيستم غيتكراشا ويصدق ما عندنا لا كاش لا والو. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نشوفوا كيفاش شي حاجه باش نمسحوا دوك الحوايج اللي في الكاش، اللي شي طريقه نقدروا باش ما نبقاوش نكتبوا في الكاش حتى تتقاد لنا لا ميموار. غادي نشوفوا واحد 5 ولا 6 تكنيكس اللي كيتستعملوا بزاف في ديستريبيوتد سيستمز باش يمسحوا الحوايج من الكاش، لان كتسمى كاش ايفيكشن، لانه كما قلت لكم غنبقى نكتبوا خصنا واحد الوقت خصنا نبداو نمسحوا من الكاش. اول حاجه اللي هي سهله هي، وهاد الا شفتوا في هاد التكنيكس التكنيكس are very very close to الحلقه اللي كنا هضرنا على الداتا ستراكشرز، اغلبيه ديال هادو غير تشوف التكنيك غادي تعرف شنو هو الداتا ستراكشر اللي خصك تستعمل باش دير هاد التكنيك بواحد الطريقه سريعه. اول حاجه هي first in first out، هذه معناتها فاش كنحط شي حاجه في الكاش اقدم وحده هي اول وحده اللي غادي نمسح. مثلا حنا عندنا هذا الكاش ديالنا كيقد يهز غير 1000 بروفيل مثلا، نقول فاش غادي توصل 1000 واحد، فاش يولي عندنا 1000 واحد بروفيل فهذا خصنا نبداو نمسحوا، واول وحده اللي غادي نمسحوا هي اقدم وحده حطيناها في الكاش. ثاني تكنيك هي لاست ان فيرست اوت.
ولاست ان فيرست اوت كنستعمل الى قبل بعدا فيرست ان فيرست اوت كنستعملوا الكيو هو الداتا ستراكشر. ثاني حاجه هي لاست ان فيرست اوت كنستعملوا هذيك او اخر حاجه حطيناها هي اول وحده كنمسحوا عندنا من الكاش، وهذه كنستعملوا واحد الداتا ستراكشر اللي شفناه حتى هو سميتو ستاك. هادو واحد اخرين اللي كيكونوا شويه بلي كومبليكي هي ليست ريسنتلي يوز. هي مثلا كل بروفيل ولا كل اوبجي اللي غنحطوه عندنا حنا في الكاش غادي نحطوا فيه واحد تايم ستامب ولا واحد الوقت، واحد الفيلد اللي غادي نقولوا فيه last used time stamp. يعني مثلا اخر مره استعملنا هذا الكاش، الا جبدنا شي حاجه من الكاش خصنا هذاك الكاش ديالنا يابديتي يقول راه فوالا اخر مره تستعمل هذا الكاش راه مع 11 وربع ولا مثلا، فهمتي؟ دونك هذا باش نديروا هذه القضيه غادي نستعملوا واحد داتا ستراكشر سميتو مين هيب. راه كنا درنا واحد الحلقه على الهيبس وعلى التريز، الا بغيتي تشوفها راه غادي تشوف علاش نستعملوا الهيب. علاش؟ لانه نقدروا نسورتيو بواحد بهذا الفيد اللي قلنا ديال التايم ستامب. فاش كنستعملوا المين هيب هذاك النود الاولى اللي غادي تكون عندنا في الهيب غتكون هي اقدم، هي سميتو هي اقدم تايم ستامب، فهمتي؟ موست ريسنتلي يوزد هي لا ميم شوز على ليست ريسنتلي يوزد. هي غادي نمسحوا اكثر انتريز اللي عندنا في الكاش اللي كنستعملوا، وهذه غادي نستعملوا نفس الداتا ستراكشر. ها هو العكس، بلاص ما نستعملوا مين هيب نستعملوا ماكس هيب، وهذا الماكس هيب غادي تكون sorted on last used timestamp اللي تكنيكلي من بعد سميتها least frequently used. least frequently used هي غادي نديروا في كل كاش انتري غادي نديروا واحد الفيد اللي غادي نستعملوا فيه، مثلا نقولوا نسميوه number of times used، فهمتي؟ وشاك فوا كنستعملوا هذا الكاش غادي نبداو نديروا بلس 1، شاك فوا غادي نستعملوه غنبقاو نزيدوا 1. واشنو غادي نديروا؟ غادي هي غادي نستعملوا مين هيب، ولكن السورتينغ غادي يكون على هذا الفيلد اللي قلنا ديال نمبر اوف تايمز يوز. فاش كنستعملوا هذه معناتها هذاك الكاش انتري اللي ما استعملناش بزاف هي اللي غادي تكون الاولى اللي غادي نمسحوا. راندوم ريبليسمنت هي غادي نشوفوا غادي ندوزوا كاع على هذوك الانتريز ديالنا وغادي نديروا فليب ا كوين. معناتها غادي نشوف نقدروا نديروا مثلا انت غتبقى انت من القرعه، فهمتي؟ غادي نشوفوا مثلا حنا غادي خصنا نمسحوا 10 ديال الانتريز ولا شحال العدد اللي غادي خصنا نمسحوا، غادي نديروا غير على الله، غادي نحيدوا هذه نحيدوا هذه نحيدوا هذه. واخر وحده وهي اكثر وحده اللي كتكون مستعمله هي التي تي ال. والتي تي ال معناتها تايم تو ليف، واغلبيه ديالها ديستريبيوتد كاش سيستمز ولا اللي كنا هضرنا عليهم بحال ريدس وبحال ايروسبايك كيكون عندهم هاد الفيتشر ديال تي تي ال. وهذه شنو هي؟ فاش كتكتب هاد الريكورد ديالك في الكاش كتقول لي هاد الانتري راه صالحه لحد هذا الوقت. مثلا قد تقول تي تي ال ديالك لهذا البروفيل هو 10 دقائق، معناته فاش تفوت 10 دقائق هاد الداتا بيز ديالك ولا هاد الكاش سيستم ديالك اوتوماتيكمون كيمشي وكيمسح هاد الانتري وما كيبقاش يستعملها. دونك لا بروشين فوا اليوزر كيجي خاصو يجبد المعلومه من لا باز دو دوني عاود كنحطوها في الكاش مره اخرى. وهذه هي اكثر حاجه كتستعملها تي تي ال، هي اكثر حاجه كتستعمل في الكاشين. وهاد التكنيكس راه على حسب شنو هو السيستم ديالك. المهم انت خصك غير تعرف هاد التكنيكس لانهم على حسب الكويشن ولا على حسب الكونسترينتس اللي عندك في السيستم ديالك خصك تعزل احسن حاجه ولا اكثر حاجه مناسبه باش تحل المشكل اللي عندك. دونك هذا هو اللي بغيت نهضر عليه اليوم على الكاش. جيسبر كو راه شرحت هذا الشيء. الا كان شي حاجه ما مفهوماش ولا شي حاجه ما شرحتهاش مزيان قولوها ليا ولا كتبوا دي كومونتير في فيسبوك ولا في يوتيوب. we'll try to answer as many questions as possible. وشكرا بزاف و I hope this was helpful and we'll see you next time بموضوع جديد على السيستم ديزاين. Take care. السلام عليكم.